أعلن القائد الميداني بقوات الدعم السريع لرزق الله الشهير بالسافنة انشقاقه عن هذه القوات ومغادرة صفوفها بشكل قاطع. رزق الله الذي أطل عبر مقطع مصور بزي إفرنجي وشعر مسترسل شدد على مغادرته للدعم السريع بشكل قاطع، مرجعا الخطوة إلى أنها انحياز للشعب والمساكين والنازحين أكثر من كونها انضماما لطرف ثالث. يأتي انشقاق القائد الميداني علي السافنة من صفوف الدعم السريع بعد أيام قليلة من انشقاق اللواء بالدعم السريع نور القبة أشهر قادة الدعم السريع الميدانيين، ولم يكن انشقاق السافنة والقبة هو الأول من نوعه، فقد سبقهم من قبل أكثر من قائد ميداني ومنذ الوهلة الأولى للحرب. السافنة هو علي رزق الله السافنة، مواليد عام 1985 في إحدى ضواحي شرق دارفور، ومنذ بواكير عمره حمل السافنة السلاح ضد نظام عمر البشير، وتحديدا في 20 من عمره، حيث كان ينشط في عام 2005 في عملية قطع الطرق والنهب في شرق دارفور ضمن حركة تحرير السودان بقيادة علي كارينيو، فيما قتل رفيق دربه الرائد خريف في مواجهة مسلحة مع الجيش السوداني في عام 2016 ببلدة خورطعام بشرق دارفور. وتعرض السافنة في تلك المواجهة إلى إصابة في رجله أقعدته لسنوات. في العام 2013 وقعت الحكومة السودانية اتفاقا مع السافنة ومنح رتبة رائد في القوات المسلحة السودانية. وفي عام 2017 عاد السافنة لصفوف التمرد مرة أخرى بعد قرار السلطات الحكومية في الخرطوم بحل قوات حرس الحدود وجمع سلاحها ودمجها داخل الدعم السريع. ورفض السافنة القرار ودخل في مواجهات مع القوات المسلحة السودانية انتهت بأسره في منطقة جبل مرة وترحيله إلى الخرطوم، وأفرج عنه في عام 2022. وعقب اندلاع الحرب كان السافنة سجينا في سجن كوبر أشهر سجون الخرطوم بعد اتهامه بقتل أحد التجار في شمال السودان. وفور خروجه انخرط في صفوف الدعم السريع وقاد هجمات شرسة ضد قيادة سلاح المهندسين التابع للجيش السوداني في مدينة أم درمان غرب العاصمة الخرطوم. وبعد سيطرة الجيش على الخرطوم توجه السافنة غربا وشارك في حصار الفاشر بشمال دارفور، واتهم في وقت سابق بقطع المياه عن الفاشر وتعطيش مواطنيها، حتى انتهى الأمر بسيطرة الدعم السريع على الفاشر ومقتل 6000 مواطن بحسب تقارير أممية. كما شارك السافنة في سيطرة الدعم السريع على مدينة النهود في غرب كردفان وبارا في شمال كردفان، مع اندلاع الرصاص بكثافة في فجر منتصف إبريل نيسان من عام 2023. كان قائد استخبارات قوات الدعم السريع اللواء الخير عبد الله أبو مريدات يحزم حقائبه ويغادر صفوف الدعم السريع. ويقول مصدر عسكري مطلع أن اللواء أبو مريدات وهو ضابط سابق في الجيش السوداني انتدب للدعم السريع غادر مبكرا صفوف الدعم السريع رافضا القتال ضد الجيش. وأضاف المصدر أن اللواء أبو مريدات غادر في ساعات قبل الحرب في مبادرة لاحتواء الموقف ومنع اندلاع الحرب، وبعد إدراكه لوقوع الحرب رفض القتال قبل أن يغادر إلى منزله في حي المهندسين بأم درمان، ثم ترك العاصمة الخرطوم إلى شمال السودان. ويضيف المصدر أن رفض أبو مريدات القتال كان أول عملية انشقاق من الدعم السريع في ساعات الحرب الأولى. وفي خواتيم 2024 تفاجأت قوات الدعم السريع بانشقاق القائد الميداني كيكل الذي يحمل رتبة لواء. وكان كيكل قد شن هجوما كبيرا على مدينة ود مدني أحد أكبر وأشهر مدن السودان، وكان يمثل عند الدعم السريع مفتاحا للتقدم نحو وسط البلاد عسكريا واجتماعيا، حيث نجح في استقطاب قطاع عريض من شباب حواضن وسط البلاد إلى الدعم السريع إبان وجوده في صفوفه. ويرى مراقبون أن انشقاق كيكل عن الدعم السريع ساهم بشكل فاعل في إضعاف موقفها في وسط البلاد، وعزز من قوة الجيش التي انقضت لاحقا على الدعم في كل مدن وسط البلاد في الدندر وسنجة والسوكي ومدني والحيصة حيصة والكاملين وصولا للخرطوم. ويرى مراقبون أن انشقاق كيكل عن الدعم السريع ساهم بشكل فاعل في إضعاف موقفها في وسط البلاد، وعزز من قوة الجيش التي انقضت لاحقا على الدعم في كل مدن وسط البلاد في الدندر وسنجة والسوكي ومدني والحيصة حيصة والكاملين وصولا للخرطوم. بيد أن المقام لم يطب لكيكل طويلا، وأعلن انشقاقه في أواخر 2024 ومعه قوة عسكرية من صفوف الدعم السريع، وانضم للجيش السوداني، ومن ثم المساهمة معه في استعادة مدينة ود مدني، ومن ثم المساهمة معه في استعادة مدينة ود مدني من أيادي الدعم السريع بعد معارك طاحنة استمرت عدة أيام. وساهم انشقاق كيكل عن الدعم السريع بشكل فاعل في إضعاف موقفها في وسط البلاد، وعزز من قوة الجيش التي استعادت لاحقا كل مدن وسط البلاد في الدندر والسنجة والسوكي ومدني والحيصة حيصة
والكاملين وصولا للخرطوم، فيما انشق النور أحمد آدم القبة ويحمل رتبة لواء في الدعم السريع قبيل 3 أسابيع، وتحرك من عمق دارفور في غرب البلاد إلى شمال السودان وتحديدا مدينة دنقلة، وكان القبة قائدا ميدانيا واسع النفوذ في الدعم السريع ومن أبرز مؤسسيه في مرحلة ما بعد حرس الحدود. وحظي القبة باستقبال واسع من قيادة الجيش والحكومة السودانية، حيث ذهب قائد الجيش البرهان بنفسه إلى شمال السودان لاستقباله. وعرف عن القبة مقدرات ميدانية عالية وقدرات على التحشيد وسط المقاتلين، وخلف رحيله موجة واسعة من التذمر في صفوف الدعم السريع. ويشير المصدر إلى أن كلا المنشقين تربطهم علاقات قوية بموسى هلال الذي هاجمته قوات الدعم السريع في بلدة مستريحة بشمال دارفور فبراير الماضي، واضطر لمغادرتها نحو شمال السودان. فيما لفت مصدر ميداني إلى عوامل أخرى أسمت في الانشقاقات، بينها عدم صرف مرتبات الجنود والعجز عن علاج جرحى المعارك، فضلا عن انفراد مجموعة معينة من عشيرة ينتمي إليها محمد حمدان حميدتي بالقرار داخل الدعم السريع. كلها عوامل أدت لانشقاق في الدعم السريع. ثمة عدة أسباب أدت لحدوث انشقاقات في الدعم السريع، أبرزها الاتصالات الواسعة التي يجريها الزعيم القبلي واسع النفوذ موسى هلال. ويقول مصدر حكومي للجزيرة نت إن هلال لعب دورا مهما في إقناع القبة والسافنة بمغادرة صفوف الدعم السريع. ويشير المصدر إلى أن كلا المنشقين تربطهم علاقة قوية بموسى هلال الذي هاجمته قوات الدعم السريع في بلدة مستريحة بشمال دارفور في فبراير الماضي، واضطر لمغادرتها نحو شمال السودان. فيما لفت مصدر ميداني للجزيرة نت إلى عوامل أخرى أسمت في الانشقاقات، بينها عدم صرف مرتبات الجنود والعجز عن علاج جرحى المعارك، فضلا عن انفراد مجموعة معينة من عشيرة ينتمي إليها محمد حمدان حميدتي بالقرار داخل الدعم السريع. وتوقع المصدر استمرار موجة الانشقاق في الفترة القادمة، خاصة القادة الذين تربطهم علاقات بموسى هلال الزعيم القبلي ذي التأثير والنفوذ. إلى ذلك قال والي الولاية الشمالية في السودان عبد الرحمن عبد الحميد إنه لولا الدعم الخارجي لقوات الدعم السريع لانتهت الحرب الدائرة في البلاد منذ قرابة 33 شهرا. وأكد عبد الحميد في أثناء لقائه وفدا من الصحفيين الأتراك في مدينة دنقلة عاصمة الولاية الشمالية تصميم الجيش والشعب السوداني على مواجهة قوات الدعم السريع، وقال إن هذه القوات هاجمت الولاية الشمالية لكن الجيش تمكن من صدها، مشيرا إلى تضرر خطوط الكهرباء في المنطقة وسد مروي بالولاية. وأوضح أن عديدا من النازحين السودانيين وصلوا إلى الولاية بعد الحرب، ولكن مع تراجع حدة القتال واستعادة الجيش السوداني السيطرة بدأوا بالعودة إلى مناطقهم. وأوضح أن عديدا من النازحين السودانيين وصلوا إلى الولاية بعد الحرب، ولكن مع تراجع حدة القتال واستعادة الجيش السوداني السيطرة بدأوا بالعودة إلى مناطقهم. وكان رئيس الوزراء السوداني كامل إدريس أعلن عودة الحكومة رسميا إلى العاصمة الخرطوم للمرة الأولى منذ اندلاع الحرب في 15 من إبريل نيسان 2023. وتسيطر قوات الدعم السريع على كل مراكز ولايات دارفور الخمس غربا من أصل 18 ولاية بعموم البلاد، في حين يسيطر الجيش على أغلب مناطق الولايات 13 المتبقية بالجنوب والشمال والشرق والوسط وبينها العاصمة الخرطوم. ويشكل إقليم دارفور نحو خمس مساحة السودان البالغة أكثر من 1.8 مليون كيلومتر مربع، غير أن معظم السودانيين البالغ عددهم 50 مليونا يسكنون في مناطق سيطرة الجيش. وكشف تحقيق صحفي أجرته وكالة الصحافة الفرنسية في ديسمبر كانون أول الماضي عن انتقال مئات الجنود الكولومبيين السابقين إلى السودان للمشاركة في الحرب الدائرة هناك مقابل وعود برواتب مرتفعة، قبل أن يلقى عدد كبير منهم مصرعه في ساحات القتال، في حين وجهت اتهامات لبعض الناجين بارتكاب جرائم حرب. وكانت الولايات المتحدة في الشهر ذاته فرضت عقوبات على جهات اتهمتها بتأجيج الحرب في السودان، مستهدفة ما وصفتها بشبكة عابرة للحدود تجند عسكريين كولومبيين سابقين وتدرب جنودا بينهم أطفال للقتال في صفوف قوات الدعم السريع. وذكرت وزارة الخزانة الأمريكية في بيان أنها فرضت عقوبات على 4 أفراد و4 كيانات ضمن الشبكة التي قالت إنها تتألف في معظمها من مواطنين وشركات كولومبية.